معكم حمزي قادة من بلدية بريزينة منطقة القور مع السياح. راني نخدم لاتاي، تسهلت الفرصة أنا وصديقي مجمعين، بانت لنا هذه الفرصة قلنا نديروا لاتاي والحمد لله رانا نترزقوا منها. راني ندور عليك، والله راني ندور عليك. السلام عليكم. لاتاي في بريزينة، احنا البلاد تاعنا مشهورة بلاتاي. خيرت لاتاي كأن لاتاي عندنا احنا مليح، الناس تشرب لاتاي، الناس لاتاي بالحطب خير من الغاز، الناس تجي بنا تجي كذا، الناس تجي يجي ريح، عندها نكهة خاصة. إيه تجي الناس تريح، حنا تحوس على لاتاي والناس راها تعاون فينا وحنا رانا نعاونوا في الناس، وهذه هي. ما كاش خدمة وقت اخرى، ما هذه تعمر وقت المناسبات، تعمر بال week-end par exemple، بالمناسبات كيما هاك بنهاية السنة تكون عندنا الغاشي كيما هاك، يجينا الغاشي من كل بلاصة. والو رزق حلالي الحمد لله، رانا نترزقوا ونتمنوا الخير لبلادنا وكل الناس والمسلمين ان شاء الله.